السلام عليكم اخوان اخوات، اتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملوا في بروجي جيستيون كوميرسيال. اليوم غنشوفوا الفورمولار داجو دوفي. كما كتعرفوا الدوفي هو واحد دوكيمون كي سورا امبريمي كي تطلب من طرف لو كليون. هو عبارة على اوفر دو بري، يعني طلبات كيطلب شحال الاثمنه لا بغى يشري شي منتوج من الشركه. هذا الموديل اذا شبيه الموديل ديال لا فاكتور. اذا غناخذ الموديل الفاكتور هو اللي غنتباز عليه. دونك غيكون فيه نيميروطاسيون اوتوماتيك، بحال هنا عطاني 110 يعني لو شيفر اللي غيكون اللي غيتافيكتا لهاد هذا الاي دي، زائد لو نيميرو. نيميرو دو في غيكون في واحد لا كونكاتيناسيون اونتر لاني ديال لا دات اللي كتكون عندي هنا، زائد لو موا هي ريكوبيري لاني و لو موا من لا دات دو في، زائد الرقم ديال الاي دي دو في. دونك ديجا كنا شفناها في لا كرياسيون ديال الفورمولار داجو ديال الفاكتور. نفس العمليه غنستعملو هنا بلا فونكسيون plusieurs fonctions باش نكومبيني باش نجينيري هاد لو نيميرو دو في اوتوماتيكمون. je vais prendre نعطيكم مثال. دونك tout simplement ناخذ ان كليون quelconque، ناخذ par exemple نيو ماكس ديف ديتاي. غنتقل لونغلي ديتاي، غادي نختار شي ريفيرونس ديال برودوي. je vais prendre iPad par exemple، وهنا غادي ندخل la quantité par exemple واحد، le prix par exemple dire par exemple 11 000 entrée. D'accord. نزيد شي produit آخر pour le test. Donc ناخذ هذا par exemple. Donc la quantité c'est 2, le prix c'est 7500 par exemple. Je valide par entrée باش كي تجينيري ليا لو توتال الفوق توتال اور تاكس و تي في او تي تي سي. اذا اون فوا نكليكي على فاليدي غادي يستوكي ليا ها هو دوفي رقم 110. ها الريزولتا كالكول ديالو ديال لي 3 توتو اور تاكس تي في اي تي تي سي. اذا لو غادي على بركه الله غنمشي نصايب دابا لو دوفي لاجو الفورمولار ديال لاجو دوفي. اذا غادي نمشي اول شيء غنمشي لا باز دوني، غنمشي لا طابل دوفي. دونك لا طابل دوفي عندي هنا ديجا، غادي نفتحها بالمود كرياسيون، كليكي على بليمن مود كرياسيون، وغادي نضيف ليها 3 ديال لي شون. الوغ لو شون الاول هو توتال او تاكس. الوغ غيكون لو تيب ديالو سي نوميريك، لا تاي دو شون سي réel double et le format c'est standard. يمكن لي نكوبي نكولي هاد لو شون بلا ما نعاود نكتب. نشد هاد لو شون كليكي عليه من الجناب من هنا، ندير كونترول سي، كليكي تحت منه ندير كونترول في وصافي، ونشونجي الاسم ديال لو شون. غنسمي هذا توتال تي في، غياخد نفس لي كاركتيرستيك ديال لو شون اللي قبل منه. عاوتاني نكليكي تحت من توتال تي في وندير كونترول في بور كولي ونغونومي هاد لو شون توتال تي تي سي. اذا صافي ها هو تكرياو لي 3 شون. غادي نكليكي من بعد على enregistrer et je clique sur affichage mode formulaire باش نشوف النتيجه. فوالا ها لي 3 شون تزادوا كما كتشوفوا. دابا غادي نصايب ليهم الفورمولار ديالهم. دونك الفورمولار عندي ديجا الموديل ديجا صايبته في فورمولار ديال اف اجو فاكتور. اذا غناخذ هذا الموديل نيت اف اجو فاكتور. دونك غنكليكي عليه بليمن كوبيي، عاوتاني نكليكي بليمن et je clique sur coller. غادي نمسح هاد كوبي 2 وغادي نمسح هاد فاكتور وغادي نردها اسم ديالها دوفي اجو دوفي et je clique sur OK. اذا الفورمولار ها هو ديجا تكريا اف اجو دوفي. غادي نحاول نفتحو بالمود كرياسيون، كليكي عليه بليمن باردون هادي هي البروبليم. bouton droit mode création. غادي نبدل بعض لي كاركتيرستيك ديال لي شون.
غادي نخلي هذاك لا طابل مفتوحه ديال تي دو في دوبل كليك باش نعرف شنو هما لي شون اللي خصني. دونك عندي لا دات اوبسيرفاسيون زائد هادو كاين ديجا عندي توتال اور تاكس توتال تي في اتسيتيرا. دونك غيكون عندي الاي دي دو في نيميرو دو في والاي دي كليون ولا دات دو في. بالنسبه نرجع الفورمولير ديالي، اول شيء غنبدا به هو جو في رونومي بعض لي شون. باغ اكزومبل هنا هاد ليتيكيت هادي غادي نرد بلاصتها دو في au lieu de facture au-delà de vie. غادي نكليكي على هاد لو شون اللي مقابل معاه، اذا الاسم ديالو تيتر نيم فاكت. دونك غنمشي لونغلي توت ونرجعو تيتر نيم دو في اونتري. العمليه من بعد غنشونجيها. بالنسبه لهذا ما غنشونجيش، غيبقى كليون. دونك كليون لا زون ديالو سميتها تيتر سيلتي يعني تيتر كليون. تري بيان. بالنسبه ليماج غنشونجي ليماج، غنكليكي عليها ونمشي لونغلي توت. عندي هنا ايماج، كليكي في نقطه التتابع ونعيط على الصوره. دونك عندي مسجله في البيرو دوسي ايكون. دونك ليماج ديال دو في هي هادي، ناخذ هادي مثلا دوبل كليك. تري بيان هي تشونجات. غادي نشونجي الاسماء ديال لي زيتيكات بحال هادي، غادي ترجع سميتها ايدي دو في. بالنسبه لونغلي انفورماسيون هذا غيرجع سميتو نيميرو دو في. كليون غتبقى هي نفسها، دات غتبقى هي نفسها. هاد ناتور غتحيد ديفينيتيفمون. غنكليكي عليها باليمين على لا زون ديالها وغندير سوبريمي لا لين باش كتمسح. فوالا غيكون عندي الاي دي لو نيميرو لو كليون لا دات زائد لوبسيرفاسيون. دونك كيما عندي هنا في الاسماء الاي دي نيميرو كليون لا دات اي اوبسيرفاسيون. بالنسبه للتوتال اور تاكس و تي في و تي تي سي لو شون كوريسبوندون ديالهم هنا في الفورمولير هو نسد هاد لا فيت بروم. هما هاد لي شون هادو كتشوفوهم هنا، ها هما هذا كاين 3. دونك إلا درنا اف 4 هذا سميتو توتال اور تاكس. نفس الشيء بالنسبه لهذا سميتو توتال تي في والثالث سميتو توتال تي تي سي. تري بيان. غادي نغونومي لي شون بحال دابا هذا اللي فيه انديبوندون اللي مقابل مع اي دي دو في. غنمشي لتوت لونغلي توت في لا فيت بروبريتي نسميه تيكستي اي دي دو في اونتري. لو شون ديال نيميرو دو في نكليكي فيه. دونك فيه اسم تيكستي نيم فاكت، غادي ترجع تيكستي نيم دو في. نبدلهم الاسماء. بالنسبه للعمليه اللي كاينه هي بلاتي حتى نغونومي عاد نرجع العمليه من الاحسن. هذا غنكليكي فيه، هذا فيه ليست ديغولونت لي اختيارات، ما غنبدلوش السميه هو نفسه تيكستي اي دي سيلتي. غير هنا انتبهوا الفورما خصها تحيد لان هذا فيها بورسونتاج. غادي نمسحها. غنمشي لا دات الشون مقابل مع دات. دونك سميتو تيكستي دات دو في. تساوش هنا كنا درنا واحد العمليه في لونغلي دوني هي لا فونكسيون ايغال دات باش كنغونفويو لا دات دوجوردي. تري بيان. الشونط الاخراني هو هذا اللي مقابل مع اوبسيرفاسيون. نمشيو لتوت تيكستي اوبسيرف دو في. مرة سجلو. تري بيان. العمليه ما غنشونجي والو لان هنا ديجا جينيرات اوتوماتيكمون. ها هي هنا لاحظتو. مي نعاودوها بوكوا با. بالنسبه لهاد لا فورمول اللي درتها هنا في نيميرو دو في اللي غتكون فيها بزاف ديال غيكون فيها بحال هاد الشكل هذا الرقم ديال السنه، الرقم ديال الشهر زائد الاي دي ديال الاي دي ديال دو في اللي غيكون هنا تسجل تلقائيا. اول شيء غنجيو هنا كتذكير
نجيو نكليكيو على لو شون هذا اللي مقابل مع دوفي اللي سميتو تكستي نيم دوفي في توت سورس دو كونترول نقاط التتابع. كنا هنا استعملنا واحد لا كومبين واحد ليكسبرسيون اللي فيها بزاف ديال لي فونكسيون. دونك فيها لا فونكسيون سي دوبل هي الاولى. سي دوبل هادي باش كتكونفيرتي هاد لا شين باسكو هادي سي اون شين دو كاركتير يعني سي ان تكست. ان زد باش كتكونترولي كتفيريفي ليا واش الشون خاوي ولا عامر. الوغ باش نجيب لاني ديال لا دات دو في، لا دات دو في هو لو شون اللي سميتو تكستي دات دو في. غادي نجيب لاني او وكذلك لو موا. اذا غنستعمل لا فونكسيون فورما. لا فونكسيون فورما كتشونجي الفورما ديال شي شون. اذا الفورما غتافيكتا على تكستي دات دو في. هذه هي لا دات. بوين فيرغول هذا سي ليكزامبل ديال الفورما او نقولوا حنا الفورما بيرسوناليزي. شنو غتكتب؟ اذا كنتي باغي تكتب 4 ارقام ديال السنه غادي تكتب 4 ا. كنتي باغي تكتب غير 2 ارقام غدير 2 ديال ا. و موراها ام كتعني هي 2 ارقام ديال موا. الا كنتي كتبتي غير ام وحده غتبان لك غير رقم واحد بحال دابا شهر 6 تكتب 06 في هذا لو كا هذا. اما كنتي درتي ام غادي تعطيك 6 بلا 0. الا كانت هاد الفورما دو دات يعني لا دات كاينه ديجا عامره دونك غتخرج لي هاد الفورما هادي. الا كانت ما كاين حتى شي دات دونك فالور اف نول هي 0. دونك هادي لا سانتاكس ديال ان زد غادي تافيكت على فونكسيون فورما. الا كانت فورما ديجا كاينه يعني كاين لا دات ديجا تعمرات دونك غتخرج لي هاد الفورما هادي اللي يكون فيها 4 الارقام ديال السنه، 2 ارقام ديال الشهور، 2 ارقام ديال الشهر. اذا بحال حنا عندنا 2020 غتخرج لنا 2020 زائد 06. الا ما كانت حتى شي دات مكتوبه غتعطيني باغ ديفو 0. اذا الفالور سي نول هي 0. غادي تكونكاتينا غادي نلصقو مع هاد الفورما هادي او هاد لا دات اللي بهذا الشكل هذا غادي نلصقو معاها الاي دي دو في. اذا الاي دي دو في كندير اند زائد تكستي اي دي دو في. هذا هو لو شون ديال اي دي دو في اللي عندي هنا. وهذا هادشي كامل في وسط لا فونكسيون سي دي بي ال. اذا سي دي بي ال هي لا فونكسيون اللي كتكونفيرتي كتحول شي تكست باسكو لا فونكسيون ان زد سي اون فونكسيون اللي كتكونفيرتي اي اكسبرسيون اون تكست. راه كلشي كيتحول اون تكست. اذا كتحولو اون تكست وحنا عندنا هاد لو شون هذا في لا طابل ديالنا هي لا طابل دو في. هذا سي ان نومبر، هذا رقم. الا مشيتو لمود كرياسيون نيميرو غتلقاوها نيميريك لا طاي ديالو غير دوبل. اذا ما يمكنش انت تستوكي دي زانفورماسيون اللي هما دي تكست تسجلهم في ان شون نيميريك امبوسيبل. سي بور سولا استعنت بلا فونكسيون سي دي بي ال. هادي كتكونفيرتي اي شين اي تكست كتحولو ارقام ما يكونش فيه الحروف ولا ما يكونش فيه الرموز بحال التيري ولا ليسباس. الا كانوا غير ارقام دونك كتحول باغ ديفو ان نومبر دوبل. جو كليك سور اوكي. دونك سي با لا بين باش نشونجي هادي حيت ديجا تبدلت الراسها. غادي نكريو دابا غنمشيو لونغلي ديتاي. بالنسبه لونغلي ديتاي هذا فيه السو فورمولار. تلاحظوا هنا الفورمولار اللي داخل هنا هو الفورمولار ديتاي فاكتور. خصني نعيط على الفورمولار ديتاي دو في اللي صايبته من قبل. اول شيء كنكليكي في هذا لو كادر هذا باش كيت اونكادر عليا هذا لو سو فورمولار. دونك نورمالمون خصني نبدل بعد هذا لونغلي نكليكي فيه ديتاي فاكتور. غنمشي لونغلي توت غادي نرجعها ديتاي دو في انتري. انا شونجيت له الاسم. قال لي هاد لو سو فورمولار حاولوا تكليكيو هنا في هذا الاطار كوم سا هو تونكادرا بلورانج. هنا رجع ليا الاسم ديالو اس اف ديتاي فاكتور.
بالنسبة في l'onglet tuts فيه déjà objet source. donc l'objet source يكون ماشي هاد لو فورمولار اللي سميتو SF détail facture. donc خصنا نرجعها SF détail devis. donc غنختار هذا. كذلك الاسم خصو يكون بحال الاسم هو لو نون. ندير هذا ندير له بوطون دروا كوبيي ونكليكي في لو نون ندير له كولي. بعد غنمشي لونغلي دونك سي با لا بين نمشي نبقى غير في توت. عندنا شون بير. شنو هو الشون بير؟ يعني الشون دابا هاد الفورمولار ديال اجو دو في راه فيه ديجا ان شون كلي بريمير هو هذا اللي كنا سميناه تيكستي اي دي دو في. دونك هذا غيتربط مع من باش دوز لا غولاسيون. هذا غيكون ليي. هذا هو لو شون بير كنقولو هو الحقل الاب. غادي يتربط مع لو فيس لو شون فيس يعني الابن ديالو هو هذا اللي سميتو اي دي دو في اللي كاينه في الديتاي دو في. دونك غنرجعو هنا كليكيو عاوتاني في الاطار هنا باش كيتسيليكسيونا ليا هاد لو سو فورمولار ديتاي دو في. الا ما كتسيليكسيوناش غتشونجي غتختاروه من هنا من لا ليست. دونك هنا عندنا شون بير ما سميتوش تيكستي اي دي فاك سميتو تيكستي اي دي دو في كنبدلو الاسم. ولو شون فيس اي دي دو في هذا كيتواجد في هاد لو سو فورمولار اللي سميتو اس اف ديتاي دو في. اما شون بير كيتواجد في لو فورمولار الجلوبال هذا اللي سميناه اف اجو دو في اونتري. دونك صافي دازت لا غولاسيون صافي. غنسد اف 4 ونسجل صافي. دابا درت كلشي. دابا غنضطر نصايب لي روكيت اللي غنخدم بهم. الروكيت الاولى اللي غتاجوتي ليا مؤقتا ان دوفي. دونك خصني نكري لا روكيت ديال لاجو بحال اللي درت اجو بي ال اجو بي سي. نفس الشيء بالنسبه لدوفي. انكليكي سور كريي كرياسيون دو روكيت. غادي نسد لا فenêtre. روكيت داجو ما كتختار حتى شي طابل. من بعد غنمشي لو ستيب انكليكي في اجو وغادي نختار لا طابل سي لا طابل دو في. غادي نختار تي دو في اوكي. نختار بعدا لي شون اللي غنضيف ليهم لي زانفورماسيون في هاد لا طابل. غنكليكي على اجوتي ا بالنسبه للشون الاول. غنختار اي دي دو في. الشون اللي حداه هو نيم دو في. الثالث هو اي دي سي ال تي. الرابع هو دات دو في. الخامس هو اوبسيرف دو في. صافي توتال باقي ما نديروش. علاش؟ لان باقي ما حتى نسجل بعدا مؤقتا هاد لي زانفورماسيون. عاد من بعد غندير لهم الميزاجور باش نحسب لو توتال. الشون كوريسبوندون هو الشون اللي كيتواجد في هاد الفورمولار. بالنسبه هما هادو اللي عندي هنا في لونغلي انفورماسيون. هما هادو بخمسه بهم. تيكستي اي دي دو في تيكستي نيم دو في تيكستي اي دي سي ال تي تيكستي دات دو في تيكستي اوبسيرف دو في. اذا غنرجع للروكيت ديالي. دونك غنمشي هنا للشون وغادي نكليكي باليمين نبدا بالاي دي دو في كريي. دونك لو شون كوريسبوندون غنعيط عليه من لا باز دوني ديالي. نكليكي فيها جوج مرات. كليكي على فورمولار شارجي. كبر شويه هذا باش يبان ليكم. فورمولار شارجي هو اف اجو دو في. الوغ لو شون كوريسبوندون هو تيكستي اي دي دو في. دونك نكليكي فيه دو فوا. الوغ نقدر باش ما نعاودش عمليا نسيليكسيونيه ندير كونترول سي بور كوبي. جو كليك سور اوكي. دونك هذا هو لو شون كوريسبوندون اللي منو غادي يجيب لانفورماسيون باش ياجوتيها لهاد الاي دي دو في اللي عندي هنا. نيم دو في عاوتاني غنكليكي هنا بوطون دروا كريي. دونك نديري كونترول في ونمسح تيكستي نخليها تيكستي نيم دو في. صافي اوكي. عندهم نفس الشومان نفس الشيء بالنسبه للاي دي سي ال تي وهكذا حتى نكمل. دونك تيكستي اي دي سي ال تي اوكي. بقى ليا جوج دات دو في. ندير كونترول في تيكستي دات دو في عاوتاني هنا بوطون دروا كريي كونترول في تيكستي
observe devis. كنختارها بدوبل كليك et je clique sur OK. إذا كنكليكي على enregistrer. من بعد نسمي la requête R ajout devis. صافي لا روكيت هي سجلتها. غادي نسدها. كليكي على fermer. غنكري لا روكيت الثانيه هي لا روكيت ديال suppression يعني اللي غنافيكتيها البوطون annuler. دونك غنكليكي على création de requête. دونك غنختار لا table de vie T de vie double clic. إذا في لا suppression كنختارو غير الكلي بريمير. غنختارها ID de vie. نجلسي هنا. من بعد غنبدل لو تيب ديال لا روكيت من هنا من هذا البوطون suppression. إذا شنو هو الكريتير؟ هو الاي دي دو في. ديجا أنا عندي دونك ندير كريي. دونك ديجا عندي أنا مكوبي ندير له كونترول في بو كولي. هو هذا اللي سميتو فورمulaire ajout texte ID de vie. Donc je clique sur OK. غادي نسجل لا روكيت. إذا الاسم R. دونك الأسماء كنت كنسميهم سوب أجو. دونك تيري 8 سوب تيري أجو دوفي. هذه في حالة أنولي غادي يسوبريمي ليا هذاك الدوفي اللي هو ديجا مفتوح. Alors je clique sur OK. Je ferme. غادي نصايب لا روكيت ديال الميزاجور باش نكمل لي روكيت وندوز نيشان. عاد ندوز الفورمولير ديال الابديت. يعني في حالة ما عمر كلشي خصو يكليكي على فاليدي. إذا غنمشي لونغلي كريي création de requête. Donc c'est la table de vie. غنختار لا table de vie. Je ferme. Donc les champs كاملين غادي نحاول sélectionner كاملين. نكليكي على الاي دي دو في. نكليكي على نبقى متكي على شيفت. جابوي سور لا تو شيفت من حيث صبعي ونكليكي على توتال تي تي سي. من بعد نجلسي واحد فيهم هنا في هاد لا زون شون. هما جاو. بعد غادي نبدل لو تيب بار ميزاجور. alors la mise à jour غيديرها غادي ما يديرهاش لي شون كامل يعني لي الطابلو كامل. غيديرها اونيكمون الايدي اللي ديجا مفتوح. اذا الكريتير هو غنجي هنا الكريتير. دونك غنجي كريي. عندي ديجا هذاك لو تكست مكوبي. غندير كونترول في. فوالا الكريتير يعني هو لو شون كوريسبوندون اللي غيفيلتري به باش غيدير له الميزاجور. هو الايدي دو في اللي سميتو تكست ايدي دو في اللي كيتواجد في الفورمولير اف اجو دو في. هو داك اللي غيكون مفتوح. الوغ جو كليك سور اوكي. دابا لمن غيطبق لا ميزاجور غيطبقها النيم دو في والاي دي حتى التوتال تي تي سي. اذا واحد بواحد. غنجي لهنا نيم دو في bouton droit créer. Donc je fais CTRL V. Texter num de vie. OK. عاوتاني هذا créer. mise à jour عاوتاني CTRL V. Texter ID CLT. Je clique sur OK. La date. Mise à jour. date de vie. نقص من هذا شوية. je clique sur OK. هادو كلهم غيدير لهم الميزاجور واحد بواحد. créer CTRL V texter فين وصلت دابا observe de vie. بقى ليا 3 ديال التوتال. دونك créer CTRL V. دونك هادو ما سميتهمش تكستي سميتو توتال. تيبدا بتوتال. اذا هذا سميتو توتال اور تاكس. اوكي. توتال تي في ا نفس الشيء. كريي كونترول في تا هو توتال هو تي في ا. اخر شون هو بوطون دروا ديالو على لا بارتي د ميزاجور. كريي كونترول في
total TTC. Ok, c'est bien. Allez cliquer là enregistrer. Ism de la requête R update, yani mise à jour, ajout devis. Ok, ça fait رنسد هاد la requête. D'abord غادي automatiser les macros ديال هاد formulaire d'ajout. اول شيء غادي نمشيو l'ouverture ديالو. Donc نجيو لهاد لو كوان هنا كليكيو باليمين propriété de formulaire. Alors اول شيء غنمشي l'onglet tout, la légende ديال la nouvelle facture غترجع nouveau devis, نبدلو العنوان. l'événement نمشيو لونغلي événement نقلبو على sur ouverture. ديجا كاينه لا ماكرو غنبدلو فيها وصافي، غنبدلو شي حوايج فيها. sur ouverture نكليكي على نقاط التتابع. دونك لا ماكرو هي هادي فيها بزاف لي زاكسيون. agrandir فونتر غنخليها. الوغ ديفينير لا فالور، اذا باش تخرج ليا الرقم التلقائي ديال الاي دي devis. دونك هنا عندي ليليمون بلاكسيون سميتها ديفينير فالور. txt id fact غترجع txt id devis. الوغ هنا استعنا بلا فونكسيون max dom مع nz. max dom كتريكوبيري لا فالور ماكسيمال ديال شي شون. دونك لو شون هنا هو ماشي هو id fact سي id devis. في كيتواجد هاد id devis في لا طابل. دومين يعني هو لا طابل تي devis ماشي تي فاكتور. الوغ من غيلقى ليا لا فالور ماكسيمال غيزيد لها واحد، دونك بلس 1. وإلا كانت لا فالور خاويه يعني ما كان حتى شي دوني في هاد لا طابل، متنساوش بان هاد لا طابل راه كتبدا ب 100. انا درتها ب 100. الا مشيت وريتكم مثلا هي ديجا مصايبه، انا بدلت وصافي. هاد لا طابل دوفي الرقم الاول هو 100 ماشي بحال الاخرين. دونك 100 ماشي واحد. دونك غندير 100 ماشي واحد. هذا كا سبيسيال، حاله خاصه درت. اذا الا كانت لا فالور نول، شنو هي لا فالور دو ديبار؟ هي 100. دونك او ليو دو 1 درت 1. اذا من بعد غادي اكزيكوتي ليا لا روكيت، يفتح ليا لا روكيت، يديزاكتيفي ليا لافيرتيسمون دو روكيت. من بعد اوفري لا روكيت سميتها اجو فاكتور. غادي نبدلها باش la requête ajout devis. Donc les concepts R ajout devis. صافي. غادي نكليكي là enregistrer et je ferme. نسد هاد لا في بروبريتي. غادي نسجل. غنمشيو دابا البوطون انولي، كليكيو فيه نديرو F4. دونك ديجا فيه ماكرو مصايبه، غادي نبدلها الاسم د لا روكيت événement. je clique sur نقاط التتابع ديال sur click. بالنسبه لي ماكرو اللي درت دونك هما نفسهم كيتعاودوا. افيرتيسمون نو اوفري روكيت. الو اللي كتسوبريمي ما سميتهاش اجو فاكتور، ما سميتها اجو دوفي. ار اجو سوبر اجو دوفي. ها هي فوالا. من بعد ما غادي اكزيكوتي هاد لا روكيت غادي يفيرمي ليا لا فenêtre. l'action fermer fenêtre. très bien. je clique sur enregistrer et je ferme. عاوتاني كاينه بوطون فاليدي. نمشيو للبوطون فاليدي كيكيو فيه. دونك لا touche la feuille de propriété ديالو في l'onglet événement sur clic ديجا فيه واحد الماكرو غنبدل فيها غير اسم د لا روكيت. اذا فوقاش غادي اكزيكوتي ليا لا ميزاجور. الا كان لو شون txt id clt عامر يعني ديفيرون لو فيد. si txt id inférieur ou supérieur le vide يعني ديفيرون لو فيد تخالف الفراغ. اذا شنو هي الروكيت اللي غيدير ليا؟ الروكيت ديال الميزاجور اللي سميتها ار ابديت اجو devis. ها هي سميتها، ها هي ديجا هنا ابديت اجو devis.
دونك ما غنبدل حتى شي حاجه من هادشي هذا. دونك الا كان العكس، يعني الا كان هذا خاوي غيخرج لي واحد لاليرت ميساج. شنو هي؟ من بعد نكمل لكم. بعد غيفيرمي ليا لا فenêtre، من بعد ما اكزيكوتي ليا لا روكيت ديال ميزاجور، غادي يفيرمي ليا لا فenêtre وغي افيشي ليا تو لي زونستون باش ياكتواليزي لك لا ليست. من بعد غادي الا كان العكس سينون، هنا كاينه واحد الكلوز سينون، غادي افيشي ليا اون زون دو ميساج اولا كنقولها بواط دو ميساج. essayez de remplir le champ client. donc هادشي ديجا هو نفسه ما غنبدلوش، غادي ما نشونجي فيه. je clique sur enregistrer et je ferme. قال لي حاجه وحده اللي خصني ننتبه ليها، هو هاد لو شون هذا ديجا تبدل راسو. هذا غيريكوبيري الرقم ديال دوفي منين؟ من هاد لو شون هذا اللي سميتو تيكستي نيمفين. اذا هذه فورمول درتها ديجا ديك المره. ان زد يعني باش كتفيريفي واش هاد الشون عامر ولا خاوي. الا كان عامر غادي تعطي لا فالور ديالو تيكستي نيمفين، غيجيب لك الرقم اللي مكتوب هنا غيتافيشا هنا. وإلا كان خاوي غيعطيني لو فيد. دونك لو فيد هنا هو جوج ديال لي كيومي. بالنسبه لهاد لو شون هذا الريزولتا ديالو كيافيشي اي كليون اختاريتيه هنا، كيبان في هاد لا زون هادي اللي سميتها انا تيتر سيلتي. ديجا هو مبروغرامي. غير باش ندير ان تي رابيل، اللي كليكيت على هذا غنمشيو لايفينمون ابريماج، غادي نكليكي في نقاط التتابع. دونك ابريماج يعني ابري ميزاجور، يعني لا تموديفيا. شنو ليليمون اللي غيشونجي؟ هو سميتو تيتر سيلتي، راه اصلا سميتو تيتر سيلتي. الوغ غيدير البحث على لو نون دو كليون كي سو تروف دون لا طابل كليون تي كليون، انطلاقا من تيكستي اي دي سي ال تي. يعني شنو اختاريتي من هذاك الشون اللي سميتو تيكستي اي دي ال تي كيساوي اي دي سي ال تي. اذا من الرقم ديال تيكستي اي دي سي ال تي اللي خرج كيساوي اي دي سي ال تي اللي كيتواجد في لا طابل كليون. جو كليك سور انجستري اي جو فيرم. دابا غنتيستيو الدوفي ديالنا، غنمشيو لافيشاج المود فورمولير. كما كتلاحظوا ها هو الرقم خرج، دونك عطاني 110. نيميرو دوفي خرج تلقائيا، ها هي 2020 06 110. كليون اللي اختاريتو من هنا، في حالة ما نسيت ودرت فاليدي هو يعطيني لاليرت. essayez de remplir le champ client. je clique sur OK. دونك غنمشي للكليون، غادي نختار مثلا نيو ماكس ديف، هو بان لي هنا الفوق. لا دات الا بغيت نبدلها، ما بغيتش خليها هي نفسها. حنا باش كنتيستيو دابا غنمشيو للديتاي باش نعمرو. دونك ديتاي ديجا انا صايب سو فورمولير اخر مره. هنا بان لي كاين واحد ديفو غادي نحلو من بعد، ماشي مشكل نجربو بعدا. ما نسجل والو، واخا نختار غير شي واحد نشوف الكالكول واش كيتحسب. 3 كونتيتي باغ اكزومبل 500، لو بري 500. فوالا دونك لو كالكول هو كيبان هنا الفوق. ما عنديش الفاليدي، غندير انولي. دونك انولي هو ما تسجلش، غيبقى في 109. واخا ناكتواليزي بقات 109 ها هي. دابا نعاود نمشي لمود كرياسيون ديال دو اجوت دو في. كليك ضروا مود كرياسيون. دونك نمشيو لهاد ديتاي دو في. دونك هذا خصو يكبر شي شويه، هاد سو فورمولا هذا خصو يكبر. فوالا هذا خصو يكبر، هاد لونغلي تا هو خصو يكبر. حاول اجوستي شي شويه باش يكبر. تري بيان. غادي نسجل وغندير افيشاج، غنمشي لديتاي دو في. واخا هكاك ما كيبانش، دونك خاصني نزيد نكبر شويه هذا باش يقدني. دونك غنانولي، بعدا كليكي بلي من انغيستري باش ما يضيعلياش. ندير انولي مود كرياسيون ديتاي دو في. نمشي لونغلي ديتاي دو في. دونك مازال هذا نكبرو شي شويه. هاد لونغلي من هنا هو كنكليكي عليه من هنا. دونك شويه العرض نكبرو. فوالا حتى هذا نكبرلو العرض.
فوالا نزيد شي شويه، نزيد شي شويه هذا تا هو، نلغي لان ديبلاسيتو هذا من الداخل. دابا مزيان، دونك دابا مزيان. جونغوجيستر افيشاج مود فورمولير. الا مشيت ديتاي دو في فوالا دابا مزيان، ها هو كيبان بوطون سوبريمي. واخا غادي نجرب دابا، غنختار لو كليون مثلا نيو ماكس ديف، غادي نمشي devis, détail de vie, on est chez référence, prendre iPad, la quantité par exemple c'est le prix c'est 11 000, entrée, donc le calcul à qui généra, zitchi produit akhar, par exemple, quantité juge, le prix c'est 7 000, voilà. زيد produit ثالث، donc produit c'est 3, quantité 3, prix hors taxe 120، entrée. فوالا غادي ندير فاليدي وغنشوف هاد التوتال هذا اللي تحسب لي الفوق 25360 واش سجلوا هادو ولا لا. الوغ جو كليك سور فاليدي، فوالا ها هو كيما كتشوفوا ها هو تسجل. تري بيان. دابا خصني عاوتاني هاد التوتال اور تاكس و تي في بالنسبه للاخرين اللي قبل خصهم يتحسبوا. غنديروا نفس العمليه، نكريو واحد الروكات اللي غتكري ليا اون طابل بوغ باش نستوكيو التوتال لا سوم ديال لي مونطون بثلاثه. دونك غنمشي لونغلي كريي، دونك نسدو هاد لا طابل كريي كرياسيون دو روكيت. دونك غنختار جوج ديال نختار روكيت، نمشي روكيت اللي كنت ديجا صايبتها من قبل الحصه اللي قبل ديتاي دو في كي فيها دو فوا. دونك غنختار الشون الاول هو اي دي دو في كي لي دو فوا. الشون الثالث والرابع هو ام اور تاكس، ام تي في ا، ام تي تي سي. بعد غنمشي الفوق هنا غنلقى توتو سيغما كي فيها باش كتعطيني لا لين ديال اوبيراسيون. هادي ما غنشونجيلاش لوبيراسيون ديالو اي دو في، غنشونجيها بالنسبه لام اش تي غنردها صوم، ام تي في تاعي غندير لها صوم، ام تي تي سي اوبيراسيون ديالها هي صوم. ملي درتي اكزيكوتي غيعطيك كل دو في شحال المجموع ديالو. تري بيان. نرجع لمود كرياسيون. دونك غنبدل تيب دو روكيت، هنا سيليكسيون غنرجعها كرياسيون دو طابل، كليكي على كرياسيون دو طابل. دونك غنسميها تي تيري توتال تيري دو في باش نعقل عليها. اوكي صافي. هاد لا روكيت غنسدها بلا ما نسجلها، نو سي با لا بين باش نسجل، ندير لها نو. هاد الطابله هي تكريات سميتها توتال دو في. تنشوف فين هي، عندنا ناكتواليزي باش نشوف، ربما ما بانش ليا كاع كاينه. هادي توتال فاكتور. وي جي با اكزيكوتي لا روكيت، خصني نعاودها نسيت كرياسيون دو روكيت. دونك غنعاودها وصافي. روكيت غنختار détail de vie, je ferme, غنختار ID de vie, M hors taxe, MTVA, MTTC. من بعد غنمشي لسيغما كليكي فيها وندير صوم بالنسبة ل M hors taxe، صوم بالنسبة ل MTTC، صوم بالنسبة TVA et MTTC. غادي نبدل لا روكيت، غنكليكي هنا تيب دو روكيت كرياسيون دو طابل، كليكيت على كرياسيون طابل، قلنا شنو غنسميوها تي توتال تيري دو في. دونك خصني اكزيكوتي لا روكيت، نسيت ما كليكيتش على اكزيكوتي. جو كليك سور اكزيكوتي غيقول لي فوز الي كولي 11 lignes dans une nouvelle table، غندير وي صافي. دابا عاد نسد لا روكيت ديالي. دونك ها هي تسجلات، ها هي على طابل، ها هي
توتال دو في. دونك تسجل ليا فيها كل دو في التوتال ديال. دابا نكري روكيت اخرى ديال ميزاجور باش نطبقها على لا طابل دو في. دونك غنكليكي على كريي كرياسيون دو روكيت. دونك غنختار جوج ديال لي طابل. لا طابل الاولى هي تي دو في، لا طابل الثانيه هي توتال دو في. جو فا ريلاسيون داز اوتوماتيكمون بيناتهم. دونك شنو هما لي شون اللي غنغير؟ بعدا اول حاجه غندير ميزاجور تيب دو روكيت سي ميزاجور. الوغ نمشي لا طابل دو في غادي نغليسي توتال اور تاكس، توتال تي في ا، توتال تي تي سي. هنا شنو هو الميزاجور ديالو؟ الميزاجور غيجيبها من هاد لا طابل هادي ديال كل وحده عندها الشون كوريسبوندون ديالها، سوم دو ام تي اور تاكس، سوم دو ام تي تي في ا، اي سوم دو ام تي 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 سي. نبدا بالاول. دونك اسم د لا طابل كنكتبوه هو الاول تي تيري توتال. دونك كاين بزاف اللي فيهم توتال، توتال دو في. اما دير علامه تعجب او دير بوان. تا بوان انا ندير بوان باش نجيب اسم ديال لو شون. شون كوريسبوندون هو سوم دو ام تي اور تاكس، ام اور تاكس. دونك فوالا هذا هو لو شون كوريسبوندون. توتال تي في ا نفس الشيء ندير تي تيري توتال دو في بوان اسم دو لو شون سوم دو ام تي في ا. فوالا قال لي اخر واحد هو هذا. نفس العمليه تي تيري توتال دو في بوان اسم دو لو شون كوريسبوندون هو سوم دو ام تي تي سي. دوبل كليك. فوالا دونك لي شون كوريسبوندون هما جاو بلا روكيت ميزاجور. غندير دابا اكزيكوتي، نكليكي على اكزيكوتي غيقول لي فوز الي ميتر ا جور 11 لين. غندير وي صافي. دابا لا طابل هاد لا روكيت بلا ما نسجلها سي با لا بين ندير نو، عاد باش كنخدم بها ومن بعد كنسدها. الا مشيت دابا لا طابل دو في نلاحظوا هي هاد دو في هاد التوتالات لي توتو ثلاثة تسجلوا بالنسبة لشاك دو في. نجربوا دابا شي واحد جديد، خليو هذا مفتوح. نمشيو لاجو اف اجو دو في. دونك هو عطاه 111. نختار شي كليون ابن بشير مثلا. دونك نمشي اول شيء غنبدل الشهر مثلا هنا. دونك ندير الشهر اللي قبل، ندير مثلا 15 ماي. شوف اون فوا نكليكي هنا هي تبدلت لي هنا النيميرو دو في عطاني 05. شفتوها؟ نعاود نرجعها اوجوردي. اون فوا نكليكي هنا هي رجعت 006. تري بيان. دابا نمشي للديتاي ديالو. دونك شي ريفيرونس ناخدولو مثلا نديرولو هذا إليا باد كونتيتي باغ اكزومبل جوج بري اور تاكس باغ اكزومبل 5000. صافي جو كليك سور فاليدي. فوالا ها هو تسجل 111 كما كتشوفوا ها هو. تري بيان. اذا كما شفتوا عاودت كرييت دابا سميتو الفورمولير داجو. اذا كناخذ نفس الموديل بحال اللي صايبت من قبل، لاجو ديال فاكتور، لاجو دو بون ليفريزون، لاجو دو بون كوموند. نفس الشيء بالنسبه لاجو دو في. خديت نفس الموديل كنشونجي كيلكو كاركتيرستيك بالنسبه لي شون اللي غنزيد ولا اللي غنقص، وبعد لي فورميل كنبدلهم. عندهم نفس اللوجيك. هادو لي فورمولير اللي تيكون فيهم دوبل افيشاج، يعني يكون فيهم فورمولير و سو فورمولير. دونك كنستعن ثلاثه ديال لي روكيت، وحده ديال اجو مؤقتا اجو، والثانيه ديال سوبريسيون، والثالثه ديال الميزاجور. يعني هذاك الدوفي من تبغي تفاليدي خصك دير له التحديث ديالو. كنشكركم والى الحصه المقبله ان شاء الله.